Previously. الانطلاقة dans une heure. وصلنا presque à 35 km من ال destination تاعنا. وصلنا للفان، البيعة تمت. Je préfère نقفوا هنا، خليكم الباقي لل épisode الجاي ان شاء الله. عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم dans cette nouvelle vidéo. بعد ما خذينا الفان وقصدنا ربي، أول حاجة كانت إن نشوفوا بلاصة نعديو فيها أول ليلة، هكاك نقسموا ثنية المروحة على نهارين وما ندهكوش على الفان من نهار الأول. في نفس الوقت l'excitation كانت à son maximum، وعلى هذاك قررت نقف نعمل pause، ناكل حويجة ونكتشف معاكم en vidéo شنو الموجود في الفان، و par la même occasion نعمل معاكم un état des lieux. الفكرة سهلة برشا، نشوفوا شنو اللي فيه، شنو اللي فيه ça va، شنو اللي يلزمنا نصلحو ولا نقدو ولا نوبتيميزيو، وشنو اللي ما يلزمناش نركزو معاه. Avant de continuer، كانك تتفرج فيا pour la première fois، انا اسمي فاهم محمد علي، ex-pilote Tunisia Challenge، و ma chaîne les vlogs est dédiée les sports mécaniques, le sim racing et surtout les vlogs. Alors, abonne-toi si tu veux me soutenir. باش نعملو juste un petit état des lieux باش نشوفو شنو اللي فما وشنو اللي ما فماش، خاطر هي عطات كل شيء، معناتها المرأة عطات كل شيء كيما هو، ومعناتها ما ثبتنيش شنو اللي فما وشنو اللي ما فماش. سبالة هنا، gaz deux feux، هذه ال frigidaire، voilà، تخدم بالضوء بالغاز وبال 12 فولت. ما هذا فيه حاجاتي انا، شوية قضية على نيتي. هذه حاجة intéressante ريتها قبيليك شوية، carte grise، ال revue technique، كل شيء كل شيء. هنا عندنا rideau، mais هذا نحب نبدله، مش عاجبني. شنو الاخر عندنا؟ هذه sympathique، تدخل شوية هواء ولكنها معبيه بالحاجات، donc نحب نحاول نلقى كيفاش ننظفها. تتحل وتتسكر bien sûr. هذوما الاضواء bien sûr يتحلوا ويتسكروا، يلزمنا juste شوية courant في الكرهبة bien sûr. فما batterie auxiliaire اللي هي تتشارجا مع l'alternateur وبها هي تضوي، تخدم الفريجيدير وتعمل الفازيت لكم الكل. عندنا هذه تشعل من هوني hop، وعندنا هذه تشعل من هوني. عندنا واحدة تشعل البرة، اما هذايا يلزمنا نقدولها حاجة على خاطرها هكا ماهوش حل، مش عاجبتني. عندنا هوني prise 12 فولت نجمو نشارجيو بها، ce qui est sympa. هنا عندنا ال 220 فولت. ال partie هذايا سيدك بن سيدك، انا حطيت فيها شوية حاجات اما مش مشكله. هذه petite boîte à outils، هنايا tout ce qui est دبوسة الغاز، الزيوت، liquide de refroidissement، هاك الحاجات on va dire techniques شويه، نردو بالنا عليهم. من جملة الحاجات اللي يلزمني نعملهم ونحب نعملهم معناتها كل شيء، اني نقدم الوحدة نتاع ال rideau. ما نحبوش هنايا، نحبو يولي هنايا à peu près، باش معناتها كي نبدا نسوق يبدا ال rideau ورايا والتيلاني الكل ما يتراش. هذا je trouve حاجة مهمة باش على الاقل تبدا تسوق ما تفهم حتى شيء من تالي. انتو bien sûr ال rideau هذاك نتاع بيت الصاله يلزمو يتنحى زادا كيف كيف، يلزمو يولي rideau اكحل occultant، خاطر bon ماهوش نتاع، مش نتاع فان. وهوني زادا يجي rideau اكحل occultant هكا يهبط هنايا ورا الكرسي، بين الكرسي وبين المتكه. هذا من جملة الحاجات اللي ما نجمش نبدلهم توا pour le moment. عندنا fissure غاديكا في ال pare-brise، هي ال fissure هذيا اللي هي طلعت هكايا ونتصورها باش تمشي تزيد تسرح. فما زاد هنايا des rangements، فما des rangements هنايا، فما ريدوات. OK، en fait خليت برشا حاجات ويلزمني نعمل le tri. هذايا ال partie نتاع ال partie البرانيه اللي تجي من برا. هذا ال manivelle زاد نتاع l'avant. عندنا عنكبوت من برا، un état des lieux. ال peinture كلها تعبه، en fait ما عادش فما brillant في ال peinture، اما لازمنا نثبتوا ساعه، نغسل ومن بعد نشوف شنو اللي ça va وشنو اللي ça va pas. من جملة الحاجات اللي زاد لازمنا نصلحوهم نعملوا عليهم طلة هو هذا السيد هذا. شادد ما يحبش يخرج. Normalement هي درجه تحط عليها ساقك باش تطلع وشي ملحوم غادي. Bien sûr فيه attelage و faisceau، على الاقل au moins تحب تكركر حاجة تنجم تكركر هكا. فما فاستين وفازا à réparer، peut-être زاد ال bouchon هذا يتبولد شوية باش يتحل، donc il faut juste vérifier معناتها باش نلقاو له نكرفوا له فاستو. الصاله هذه الكل تتقلب تولي معناتها فرش بوبلاصتين. في ال banquette هذيا باش نلقاو faisceau، partie من ال faisceau نتاع 220، هذاك l'orangé هو 220 ماشي. Bien sûr لهنايا un disjoncteur على ما ياتي غاديكا des fusibles وكل شيء. وهنا hop الوحدة نتاع ال pompe à eau، l'interrupteur نتاع ال pompe à eau، voilà اللي هي هنايا ال pompe à eau هنايا هي اللي تخدم bien sûr ال robinet نتاع الماء. القدام عندنا كرسي هكايا ب les accoudoirs ويدور، معناتها نجمو ندوروه كي نحبو ويولي مقابل للغاديكا. مقصورة القيادة، الكرسي مثلا فيه نقبة، ال volant، ال poste radio. Bien sûr parmi الحاجات زاد اللي ما يمشيوش، ال baffle هذاك ما يمشيش. Donc قلت علاش لا اليوم واحنا قاعدين ما نعملش كيفاش نقولها، ما نعملش تفقيده ظريفه، نشوف بالك شي كابل ولا حاجة خرجت ونرجعها، على الاقل نسمعوا شوية son stéréo. Donc grosso modo هذا هو l'état des lieux، ما فماش حاجة bizarre surtout بالنسبة لعمره. نعاود نقول بالنسبة لعمره، على خاطر اللي باش يتشقنس علينا بيقول لك لي il faut juste rappeler اللي راهو Renault Trafic من عام 90، 92 من فضلك، 92. هذا un produit يتحط مع الماء spécialement باش يرجع الماء معناتها potable. خلت لنا زاده غالي essuie-glaces، plaque d'immatriculation واحدة اخرى وبرشا حاجات. Ça c'est sympa. عرفتك الفازات الكل خليتهم OK. هذوما ذالي fusible وات، هاي fusible وات، OK، fusible وات، امبوبات، triangle de panne، boîte d'ampoule. هذاك le vent اللي الفوق، le vent bien sûr مع عندنا انبوبة تشعل لبرا، عندنا الشبابك تتحل تتسكر، يلزمها تنظيف الكرهبة ما فيها حتى كلام. هذا يلزمو يتلوح، حاجة dégueulasse على الاخر بالنسبة لي انا، يلزمو يتلوح. وعندنا هذوما يلزمهم يتعاودوا، هذوما يلزمهم يتعاودوا. هذه ال prise نتاع الضوء، OK، هذه ال prise نتاع الضوء وهذه نتاع الماء. وعندنا هوني ضربة ظريفة، الضربة ظريفة هذه نتصورها تتقد. Donc voilà grosso modo هذايا l'état des lieux. و je pense اللي باش نعمل quelques vidéos هكايا، كل مرة نقد حاجه، نخدم حاجه، نصلح حاجه، وهكا je partage معاكم معناتها la petite aventure و l'expérience، وين نمشيو وين نجيو والفازات هذوك. Bon، à ce stade ما عرفتش كان les équipements ما عادش يخدموا ولا انا ما عرفتش نخدمهم. Mais allez، ça marche pas، ça marche pas. على ذاك قررت نكلم المرأة، فسرت لي les étapes de mise en route نتاع الماء والغاز وال 12 فولت. بعد ما شبعت، الغاز خدم والماء خدم. ال PC اللي عليه التلفزة باش نجربو نشارجيوه بال 12 فولت هنا. OK، ça marche، ça charge. على الاقل عندنا التلفزه، التلفزة تخدم. Bon، التلفزة بالانترنت bien sûr. Bon، après نجم نحطو، عندي تلفزه نجم نحطوها هنا، c'est toujours possible. Voilà، طولت عليكم شوي اما ميسالش، فما برشا حاجات حبيت نوريهم لكم وبال excitation قعدت نحكي برشا. احنا هكا نكون وصلنا لاخر الفيديو هذيا، و comme d'habitude كان تحب تتبع cette nouvelle série و cette nouvelle aventure، n'hésite pas à t'abonner وتخلي لي رايك en commentaire. نتقابلوا ان شاء الله في فيديو جديدة باش تكون لي اول ليلة في ال van. À très très vite.